علاش راني لاقي راحتي؟ لاني ما عمر هاجمت مغربي، سبيت مغربي، انتقدت مغربي، قلت له علاش مشيتي لهيه ولا علاش جيتي من لهيه وعلاش طلعتي لهيه ولا شبطتي لهيه. هذاك الشيء علاش راني لاقي راحتي، هذاك الشيء علاش راني شرشمك، وداك الشيء علاش راني قاعرك، لان الوحيد اللي ما تقدرش ترد عليه هو انا. ماشي الوحيد ولكن واحد من بزاف. سعيد بديت كنتنفخ ياك. الاخوان غنشرح لكم واحد الحاجة مهمة، انتم 2400 صديق وصديقه، غادي نعطيكم واحد السر، ماشي سر مهم، غادي نتواضح معكم في اطار الوضوح. شي مرات كتسمعوني كنقول انا ياك، كتسمعوها كنقولها، شي مرات كنقول على هوكيستان، كنقول لهم وها سعيد برنوس وزمتكم. شوف هذيك راه ماشي معاكم انتوما، راه كنخلعوا بها قزعستان والله العظيم. راه ماشي كنقولها زعما انانية ولا، كنقولها غير باش نخلع بنادم، اما انا راه والو. سعيد برنوس عادي جدا، راه كيشوفوني الناس في الشارع اقسم بالله، راه بالصنداله كنجرها في رجلي وغادي، والله ما عارفها باش روات. شي مرة كندير شي سبرديله عندي في الابيض كنبان beau gosse، اما الناس اللي كيعرفوني في الواقع اقسم بالله الا عادي جدا. ها كنخلع بنادم، ها كنلعب في هذاك راك عارف خصك تلعب على قزعستان، داك اللعب ديال انت واعر. سعيد برنوس بسيط جدا اقسم بالله. المهم هذه كنقولها لكم باش مرة اخرى الا سمعتوا داك انا عرفوا ان غير كنبغيو نخلعوا بنادم، ماشي عليكم انتم. انا jamais نتعالى ولا نستعلى على شي واحد من خوتي، صافي. فيفا وشنو قلت له؟ قلت لك اخي قزيع هادشي اللي كاين، حمدتك يا ربي وشكرتك اني يعني راني كنهجم عليك بكل اريحية، لان ما عندك منين تشدني، ما عندك منين تشدني. وكنظن واخا نتغر شوية نزيد نتغر معليش غير باش نخلعك، محال واش غتجاوبني انا هكا سعيد ابرنوس ودير فيديو وتاخذ الفيديوهات ديالي دير كما كندير لك انا، لا اعتقد. غنربح les vues. اي والله الله يعميها لكم ورد عليا، ولكن الا ما رديتيش غتسمى جبان. هذا انت امام نارين، يا اما غترد وبالتالي انا رابح اكثر منك مئات المرات. انا شوف اقسم بالله ما تلقى شي واحد واضح في الهجومات ديالو ما عمرك تلقاه، وخصك تعترف بها. نهار اللي دير live على سعيد برنوس اعترف، اول اعتراف قول لهم لاول مرة كنطيح مع واحد يصرح باسلحته، واضح وضوح الشمس. ما علينا، زيد قزع زيد. ممنوع تتكلموا على فلان، يعني ما هذه ماش حرية. انت تعطي المغربي حرية التصهين، لكن حرية انه يدخل ويقول كلمته في منصات ربما لا تروق لكم، تصادروا حرية الناس وتفرضوا انفسكم اوصية على الناس وتخونون وتفسقون من لا يمشي على مزاجكم ومن لا يقاطع منصات معينة انتم تعتبرونها منافسه. ودابا مالك تشكي وتبكي، دابا مالك تشكي وتبكي. دابا هذا راه كيمهد لواحد الحاجة، شنو هي؟ هي انه كيخلي الناس يحاولوا يكونوا ضد الاخرين اللي كينتقدوه باش يمشيو يطلعوا تما، فهمت؟ كيبغي يربح حيت هو عارف انه طايح. راه المرة اللي فاتت فاش كان فاتح live، فاش كان فاتح live راه كان في 2000 1400 1500 1600 2000، كنت انا فاتح live في نفس الوقت، ويمكن شي واحد من الاخوان الاخرين اللي عندهم منصة كبيرة كان فاتح. فاش سديت انا الاخوان بغاو يمشيو في اطار الفضول وداك الشيء، طلعت وصلت ل 3000. ايوا فرق كبير بين 3000 و 7000، وهاد 3000 هادي راه عاطي لك الجولة الثانية، في الجولة الثالثة غادي يوقع انسحاب جماعي. انا عاود اصرح بها، انا كنقولها لك. دابا راه كيجيو عندك يكتبوا لك اخان، ولكن في الجولة الثالثة ما غيجيوش عند كاع. ايوا داك الساعة راه ما عندك. هادشي مازال بوحدي، اقسم بالله اخوتي، نقسم لكم بالله لم اتكلم مع احد، لم انسق مع احد، لم احدث احد، لم اتناقش مع احد من الاخوان الاخرين اللي عندهم منصات ولا اللي عندهم كذا، وما باغيش نهضر معاهم. وما باغيش نسق مع شي واحد. هذا الشيء بغيتو يبقى هكا طبيعي ومحترم ومحترم للذكاء والنباهه نتاع المغاربه. ما نقودو حد، ما نجرو حد، ما ندفعو على حد. احترام تام للذكاء والنباهه نتاع المغاربه. صافي نكملوا. لكم قد تكون مغربية، قد تكون منصات مغربية. الآن الكرة بين أيديكم يا أسود التيك توك يا الكرة بين أيدينا. إذا كنت تعتبرني أنا أسدا تيك توك، أنا ما أسد ما والو، أنا سعيد برنوس. إذا كنت كتعتقد أنك كتهضر عليا ولا ندخل راسي مع الآخرين ما نعرف، المهم نحقي ندخل مع خوتي المغاربة. الكرة راه كنلعبو كنجونغليو، وحضي راسك من التسرويلات، حضي راسك من التسرويلات. مع التسرويله معنا هبطوا لك السروال كما كيقولوا التبونيين. الباحثين عن أسود التيك توك والباحثين عن الورود الحمراء. عاود الورود الحمراء والتيك توك، عاود عاود العبريت، عاود ندير لك عاود تي تي تي. ها يبدو انك تشهيتي تي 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 تي. انا ندير لك تي تي تي، انا ندير لك، انا تي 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 تي. اي انت كتجبد تي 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 تي. ها هي تي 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 تي. ها انت، ها ها انت، ها. في شوارع الدوحة الجميلة التي تزرع الابتسامة أينما ذهبت. صاحب الجراد، شكرا أخي أحمد. في منطقة اللؤلؤة التي تسحرك، ساحرة ساحرة بكل ما تعني الكلمة، لكن السحر الحقيقي هو في هذول ريالات قطرية، ريالات قطرية تنهمر علي من كل مكان، على صدري. تنهمر عليه من كل مكان. يا جماعة فظيعة قطر، ريالات قطرية تلاقوها في الشوارع. شوفوا، شوف شوف شوف، ريالات قطرية ألقاها في الشارع هكا، ألقاها مليوحة. نعاود لكم واحد النكتة هذه باش نملحوا شوية عاود القعدة. شي واحد قالوا له ملي غتمشي للخارج غتلقى الفلوس مليوحين، قالوا له الفلوس مهرقين في الخارج. المهم ما عرف كي دار مشى، واش دبر شي فيزا ولا دبر شي حاجة. مشى الصباح في الخزيرات، مع نزل من الباطو قال انا نمشي نفطر في واحد القهوة. هو مشى يفطر، يلاه جلس demanda الفطور، وهو يلقى واحد 5 اورو حدا رجليه. هو يضرب عليها برجلو، ضربها برجلو، قال لهم غنبقاو من دابا ولا خليونا حتى نفطروا، مالكم نبقاو نجمعوا من دابا الفلوس ولا.